زلمه ويوقع. لا لا، مش هذا مش كلام خارج الاطار السياسي، انا بحكي لك جد. اذا في اي زعيم عربي بيعتقد انه هو رجل، يجرؤ ويوقع على القدس عشان يلعنوا التاريخ ويروح على مزبله التاريخ، واولاده واولاد اولاد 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 اللي جابوا اولاده. اذا في رجل وزعيم عربي يجرؤ يقول انا متنازل عن القدس، سينبش قبره بعد 100 سنه وتحرق عظامه وعظام ابوه. اذا في زعيم عربي بيجرؤ انه يبيع القدس، واذا في رجل يورينا.